السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. مرحبا بكم في القناه ديالي عالم سكينه. نتمنى يا ربي انها تنال الاعجاب ديالكم. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم باغيت، الباغيت الفرنسي او ما يسمى بالباريزيان. غادي نحتاجو بسم الله على بركه الله، غادي نحتاجو نص كيلو ديال دقيق الفورس، غادي نحتاجو معلقه صغيره ديال الملحه، معلقه صغيره ديال السنيده، غادي نحتاجو معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه، غادي نحتاجو واحد خماره، غادي نحتاجو الماء دافي لجمع العجينه. غادي نديرو الخميره، نضيفو الخميره، نديرو السكر كما كتشوفوا، غادي نخلطو النواشف مزيان. الماء اللي غادي نعجنو به يكون دافي ماشي ما بارد كما كتشوفوا. دابا غادي نضيفو ديك الملحه، الخماره غادي نخلوها من حتى نجمعوا العجين ديالنا عاد نديروها في الاخر. هانتوما غادي تبان لكم في المراحل مع الفيديو. نديروا الماء، انا غادي نعجن هاد الباغيت، غادي نعجنو في العجانه. يمكن لكم انكم تعجنوه بيديكم، غير هو كيبغي شويه ديال الدلك، شي شويه بزاف، خصك تدلكو مزيان باش يجي مفشفش كما كنقولوا. غادي نجمعها في بيدي، عاد نديرها في العجانه انها تعجنها ليا مزيان. بحال كما كتشوفوا من بعد ما جمعناها غنضيفوا لهاديك الخميره على هاد الشكل. تيقنوا يا البنات كيجي زوين، نتمنى انكم تجربوه. دابا غادي نعجنوها، غادي تحتاج معنا تقريبا من 5 دقائق حتى ل10 دقائق، ولكن من الاحسن خلوها 10 دقائق وهي كتعجن. الا كنتو بيديكم غادي تعجنوها حتى تبان لكم انها نجحات معاكم مزيان، انها خاصها شويه ديال الخاطر كما كتشوفوا. خاص العجينه ديالنا الا عجننا في العجانه حتى تتشد لينا في الراس اللي كيعجن، باش تعرفوا العجينه انها دلكات مزيان. دابا بعد ما دلكناها على هذا الشكل كما كتجي، غادي ندوها نجيبوها شويه في غادي خص العجينه ديالنا تجي على هذا الشكل، من نمططوها ما تقطعش معانا. دابا غادي تعرفوا ان العجينه ديالكم مزيانه. غادي نخلوها ترتاح، غادي نجمعوها ونخلوها ترتاح لمده ديال تقريبا شي ساعه المكانه. غادي نشدو اناء، غادي ندهنو بشويه ديال الزيت باش ما تلصقش لينا، وغادي نديروها فيه، وغادي نغطوها بورق المطبخ السلوفان، وغادي نخلوها تخمر كما ذكرت وسبقت لكم عفوا.
غادي نخلوها ساعه ديال المكانه. كما كتشوفوا غادي نخلوه على جانب. من بعد ما خمرات، لينا العجينه ديالنا تضاعف الحجم ديالها على هذا الشكل. السر ديالها هو في الخميره ديالها، خاصها تخمر، خاصها تدلك مزيان وخاصها تخمر مزيان. غادي الشيء كتجينا العجينه ديالنا رطبه، يعني كتسهل علينا الخدمه كما موضح. رطبه يعني ما تكونش قاصحه، خاصنا نخففوها في العجينه، خاصنا تكون خفيفه كما كتشوفوا. دابا غادي نبدا نقسمها على الحجم اللي بغيتو. انا درت الحجم متوسط، يعني ما كبيره ما صغيره. غادي هاد نص كيلو عطاني 5 الباكيطات، انا شكلت منها 5 ديال الباكيط، وكل واحد على حسب الذوق ديالو. خلينا مرتاحوا شويه. دابا غادي نبدا نشكل في الباكيط. العجين تكون على شكل بيضاوي او مستطيل بحال كما موضح في الفيديو، على هذا الشكل. يمكن لكم تستعملوا بالدلاك، كما موضح في الفيديو. دابا غادي نبداو نشكلو فيه. غادي نتنو وغادي نضغطو بالكف ديال يدنا على هذا الشكل، باش ما يتحلش لينا من يكون كيخمر اولا من يكون كيطيب. ضروري تضغطو مزيان كما كتشوفوا في الفيديو على هذا الشكل. ضغطو بالكف ديال يدنا. ودابا غادي نبداو نحربلوها. شفتوا من ذات كنبدا يتحل حيت ما ضغطش مزيان. خاصكم تضغطوا مزيان باش ما يتحلش ليكم. دابا غادي نبداو نشكلوها على هذا الشكل هذا. غادي نبداو غادي نقصوا في سميتو. فهمتوني البنات؟ دابا كنشكلو كنخلو الوسط، غادي كنرقوا في الجناب باش يجينا على شكل ديال الباكيت اللي كناخذو من المخبزات. كما كتشوفوا
وغادي نهزو، غادي نحطوها في لاطر يدخل الفران على هذا الشكل. بعد ما شكلناهم غادي نخلوها عاوتاني ترتاح لمده ديال ربع ساعه تقريبا. المهم حتى يبان لك خمرات، غادي نغطيوها بمنديل ربع ساعه ونتلاقاو ان شاء الله. هنا بعد ما خمرات لينا، سمحوا لي كاين الشعه، شديت بيضه طربتها مع شويه ديال الخل، وغادي ندهنوا بها الوجه ديال الباغيط، وغادي نزينوها بالسمسم او الزنجلان. التزيين كيبقى اختياري، يعني يمكن لكم ديروا بافو زنجلان الابيض، يعني باش تزينوا كيبقى على حسب الرغبه. دهنوه مزيان. كنشرطوها، من الاحسن تكون زيزوار. انا ما كانتش عندي في الدار سكين يكون ماضي كما كتشوفوا. ونرشوا على داك السمسم او الزنجلان. والباكيطات الاخرين غادي نشدوا الدقيق الفورس، نديروا ليهم نشرطوهم نتوما شويه، نفتحوهم شويه، نشدوا الدقيق وغادي نرشوا عليهم باش يجيونا بحال ديال المخبزات على هذا الشكل. ودابا غادي يكون الفران ديالنا غادي يكون مسخن من قبل على درجه حراره 200 درجه، نطيبهم غير من التحت بوحدهم حتى طيب من التحت، عاد نشعلوا عليها شويه باش تحمر من الفوق. كيجيو زوينين البنات، غير جربوهم. هادو من بعد ما طابوا كيجيو على هذا الشكل، كيجيو مقرمشين وزوينين البنات، غير جربوهم على حسابي، غادي تشكروني عليهم. سمحوا لي اصلاحات. كيجي الشكل ديالو زوين. غادي نحل معكم وحيده باش تشوفوها. الشكل كيجي البنات كيجي زوين، كيجي مقرمش وناجح معانا على هذا الشكل. نتمنى يا البنات الا عجبكم الفيديو ديال اليوم انكم تدعموني بالجيم ديالكم، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتشتركوا في القناه ديالي، وتخلوا لي كومونتير لتحت باش تزيدوا تشجعوني اكثر. شكرا، مع السلامه.